تسجيلات الرمال، خيارك الأمثل لتسجيل وتصوير مناسباتك. يا بحر الشعر حنا جمعينك بأيدينا لو انها جمعينك. ولو يا بن جمعين بحيي جمعينك وبهلي اليوم بضيف الرحاب. يلا حبايبنا حتى ما نطول على عريسنا الغالي عبد الله وعوض، الله يهنيهم عرساننا الاثنين. جماعة الاجاويد جيل طلع عليكم، تفضلوا على الزفة. اوف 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 اوف. يا استاذ جمال، جمال والرمال. عرسان اثنين نزلوا على ميداني ومحتار العين مين اللي احلى من الثاني. عرسان اثنين نزلوا على ميداني ومحتار العين مين اللي احلى من الثاني. يلا زعفي تلفون. يلا يا شباب يا شباب يا شباب يا شباب يا شباب. اشعل ابطال الفرح يا جماعين. عرسان اثنين نزلوا على ميداني ومحتار العين مين اللي احلى من الثاني. عرسان اثنين نزلوا على ميداني ومحتار العين مين اللي احلى من الثاني. هلا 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 هلا. قول يا ابو محمد قول. يلا يلا. وابو عماد باسمه بحي الضيفاني، ابو عماد باسمه بهلي الضيفاني. يا جماعين وانتو الدم بشريان، يا جماعين وانتو الدم بشريان. وينو عماد الاول ما كان الثاني، وينو عماد بالدهن بديواني. يا بلبلنا غرد على اغصاني، يا بلبل هون غرد على اغصاني. زفي. على النبي صلوا على العدناني، على النبي صلوا على العدناني. يا جماعين الها بقلبي مكاني، يا جماعين والها بقلبي مكاني. هلا هلا هلا. الله اسم الله اسم الله اسم الله. هنوا الاخوال الزيتاوية بفستان، هني الاخوال الزيتاوية بديواني. يا جماعين ان شاء الله تضلها عمراني، يا جماعين ان شاء الله تضلها عمراني. هلا ايوه. اللهم صل على النبي. هلا بالاخوال يا عمي، هلا بالزيتاوية، هلا الله حيهم. الله يهنيهم عبود وعوض. حوالي حوالي شوي شوي على العرسان ها يا شباب، شوي شوي عليهم ها. فازعة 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 فازعة. شوي على العريس يابا، شوي على العريس يابا. يا ابو عوض لك رجالك لكيهم هذه جماعين يا اهل وخله. يا ابو عماد لك رجالك لكن هي جماعين هذا الاول والثاني. هي هي هي. احلى مراد ابو الوليد. هلا هلا. من جماعين علينا للبنيان، من جماعين علينا للبنيان. هذا البلد. الله دوما عمراني، يا جماعين ان شاء الله دوما عمراني. احلى عريسين، مبروك مبروك. لا لابو امجد قصداني، لا بالياسوب ولابو امجد قصداني، لا هل نبلس لا بيتي ما جيراني، لا هل نبلس ولا هل بيتي جيراني. لا ايوه يا سلام يا سلام، بردت بردت يا جماعة. نصيب النصيب الحلو للعرسان الحلوين. كف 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 شباب. جيل طلع عليكم، راحوا العرسان. ايوه اتعبوهم العرسان. يلا يلا وين ابو بلال والعمام والاخوان زتاوي؟ الشباب شو رايكم تيجوا عقبالنا عقبالنا اللي مع العرسان، اللي مع العرسان كمالنا كمالنا على الوسط على الوسط. لجاي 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 لجاي، خلينا نكحل علينا بشبتكم. ها ها ولابو عماد اليوم العيد، العيد بيلبك لاصحابه. لابو عبد الله يوم العيد، العيد بيلبك لاصحابه. وبنهني لابو عماد للضيف مشرع بابه، بنهني لابو عماد للضيف مشرع بابه. يلا يلا سعيد هون. يا عمي بن جماعين والعازم على احبابه، يا عمي بن جماعين دوم بيعزم احبابه. كيف يا شباب ورزع. هي الفين الولد للخال الزيتاوي مرحبا، الفين الولد للخال الزيتاوي مرحبا. ايوه يلا حيهم ابو بلال. وين ابو يزيد توفيق؟ عاشو عاشو عاشو، الله يسلم الصوت. ايوه عبد الله يا هوا. ايوه وينه نجم ابو مجاهد؟ ابو مجاهد وينه؟ صلاتك يا نبي. الله بحيي ابو بلال، عقبال اولاد ابو البلابل. هلا بالاخوان يا ابو احمد. هلا والخال ابو احمد واولاده في محرابه، والخال ابو الاحمد كل احبابه بمحرابه. ولا ابو محمد كوت ولا ناجم ابو مجاهد ودى خطاب، لا ابو مجاهد ناجم بن كله مرحبا. صلي على النبي، صلي على النبي، الله يرضى عليك. ايوه أنا بقول مش هاي جماعة اللي بعرفها، أمانة الله كف ايدينا لفوق فوق فوق فوق. يلا ايوه أحلى جماعين. فراوه الرابع يا عيوني نام، كل نصير الفارس حمد الله على السلامة. هلا سؤال أهل بلادي أنا طابت آلامي، هذول أحباب القالب واللي بيسندونا. أيوة والجفراوي الرابع جهاد الفلسطيني، أنا ابنكم جيوس لكن جماعي. كمل ابو محمد. بيرخص لجماعين ببو عين، هذول مشال عيون ما يجافونا. يلا. شباب حريقة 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 جماعين. نار نار نار. ايوه الله مع العريسين. يلا ابو الوليد يا مراد مبروك. يا رب تبارك وتزيد، يا رب تبارك وتزيد. يسلم توفيق ابو ياسين. يا رب تبارك وتزيد، يا رب تبارك وتزيد، وتسلم نجم وابو ياسين. محمد العكراش، بلال ابو العكراش، الفرحة عندكم عين. ايوه بلال العكراش وللعكراش، الفرحة معكم عين. ولا ابو محمد قول جود جود جود. يلا يلا. ايوه لحامد ابو الوسيم عاش. عبد الحافظ ابو محمد ومحفوظ ابو وجدي حميد العرسان الله يخليهم. وجماعين تحيي الضيف كل الاوادم فيها، واللي بيجيها بالصيف بتمنى يشد فيها. يلا يا ولد يا ولد يا ولد يا ولد. حصريا من ناصر الفارس الجماعي. جماعين تحيي الضيف كل الاوادم فيها، واللي بيجيها بالصيف بتمنى يشد. يلا ابو العبد احمد عاشت الاسامي. واسمع السيدي شو قال، تردد الولد للخال لابو العابد بالمجال، هاي الكلمة اعطيها. وجمعين حي الضيف كل شخص لافى فيها، واللي بيجيها بالصيف يتمنى يشد فيها. يلا حول حول حول. لقاسم براء الثلج عزهم. هلا والله هلا حيهم. الصح الصح. عاصم عاش الله يديمه. للنسايس لياسوف لابو امجد لجماعين لابو احمد، مبروك مبروك. ايوه العريف وهي العريف يا ابو رامي مرحبا. لمحمود ابو عاهد وتوفيق ابو يزيد وعماد ابو علي وابو شاكر، حيا الله ابو خالد وماجد ابو سيف الله يعزهم. أولا عريف الاكابر مراحب يا ابو شاكر، لابو يوسف الاكابر وكلماتي بالتحضير. ولاولادك يا ابو رضوان حيا الله بالمهرجان، على شمال وعلى ايمان جماع فخر فيها. أيوة. هلا بأولاد العم ابو احمد الزتوي، هلا بيهم. او شو هالفرحة الهادية احبابي حوالي، كل من شافت عيني وايده وردي بهديها. وحبايبنا حوالينا واذا شديت وشدينا عزك جماعينا واللي فيها بيكفيها. والله يهني جماعين النشامى الغانمين، للشمال ولليمين ودي الكلمة واعطيها. انا على اليمين وعلى اليسار ليلي مجمع حضار، ليلي نضرب بار والحبايب تعطيها. او خذ الكلمة المحسوسة خذ النغمة المدروسة يا جهاد الجيوسي، وهات الكلمة ووديها. يا ناصر يا ابن الفارس يا مفتح المدارس، انا الدار محارس وبنت رجالي طعميها. يا بتفرج ميل شوف عنا من احلى حروب، بدنا نادي عياسوف يا سوف بناديها. مولا ايمن دهر الحطب عادتنا عادة عرب، ليل نفض التراب وجماعين انتخيها. هني العمومية وين جماعيني نادي على الخولية. عليها. انا لا دير الحاطب عشان ظلك غني يا جهاد، حيي للغالي عماد ونار الوهج نطفيها. والنغمة فيها ادب والكلمة فيها طرب، نادي لي دير الحطب ودير الحطب حييها. جماعين وبيت إيبا يا فرقاهم صعيبة، وإلي بعيد بقريبة بنظرة عين نعديها. كيف انسى جبل النار ونبليس السيف البطال، بالدهر اللي بالزوار وبأربع نواحيها. على بالضيف تاع نهلي وعلى نبينا صلي، والقهوة بتعزم عالدلي ونار الحطب عبيها. انا بدي اهلي بالجميع واصحاب الذوق الرفيع، شب ختيار وراضيع وجماعي عليها. على ارحابك يا بن علي والقهوة بتغلى غالي، هذول اهل المرجالي والله. يلا شيخ. ان شاء الله بس شوية تهالي وبعدها بنعمل احلى صحة ان شاء الله. الله الله يعني عبد الحافظ ابو محمد وابو وجدي محمود وابو محمد ابراهيم وعبد المجيد ابو عميد ومراد يا ابو الوليد.